بعد التعب مضمون تشعر براحة، أهم شيء كافح وكافح وكافح. بعد التعب مضمون تشعر براحة، أهم شيء كافح وكافح وكافح، ذي ما يحقق في حياته نجاحه، لا يقطع السكة على شخص ناجح. كل الذي جهل علوم الملاحة، احذر من الامواج لا من تسابح، البحر ما يرحم غشيم السباحة، والوقت مثل السيل شل المناسح. من يوم ضاقت في القلوب المساحة، ضاع الوفاء والقبيلة والتسامح، ديما العاصف وشدت رياحه، لابد ما يصلى من النار لافح. المدح في بعض المواقف وقاحه، والنصح في بعض المواقف فضايح، الجد ما يترك لغيره مساحة، في كل حاجة منهج الجيد واضح. إذا تكلم ما يحب البجاحة، ولا يخاطب شخص بأسلوب جارح، ولا الكرامة في حدود أنباحة، كلا ولا في عرض غير مسافة. العقل في كل المواقف سلاحه، قبل البنادق والجعاب والصفايح، يصبر ويتحمل ويخفض جناحه، داعس برجلها فوق خشم المصالح. يشفي جروح الناس ناس جراحه، تنزف ولو تشتي جروحه مجارح، هذا حلوم الجد في كل ساحة، نرفع لها البيضة على كل صافح. العزة طابعه والكرامة وشاحه، وانا اشهد انه من كسب جيد رابح، اما دليل العقل من راس طاحه، اذا شبع يا صاحبي من تشابح. واذا نصحته وانت تشتي صلاحه، مهما نصحته ما تفيد النصايح، في المختصر هذا ومثله صباحه، وانت احذر على الجاي وسارح. طبع المراوغ ما يحب صراحة، ولا الغبي تلقاه انسان طامح، ذي ما يدور للعسل من جباحه، لازم يذوق المر علقم ومالح. بعد التعب مضمون تشعر براحة، اهم شي كافح وكافح وكافح، ذي ما يحقق في